الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل في هذه الدار النفوس الداعية وهدى بهم الأمم الطاغية. وسبحان من خلق الخلق ليعبدوه ما يريد منهم من رزق وما يريد أن يطعموه. وأرسل إليهم رسلا مبشرين ومنذرين وهبوهم من النار ورغبوهم إلى الجنات العالية. أحمده حمدا كثيرا واشكره شكرا جزيلا على أن اختار من بينهم سيد ولد آدم نبينا محمدا ذا الحجج الساطعة. ولولاه ما خلق ما سواه ولما دارت الأفلاك الدائرة ولقاها الطيور الطائرة. أشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له. فضل نبينا على جميع الأنبياء والمرسلين وفضل أمته على سائر الأمم الماضية. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ما ولدت امرأة مثيله ولا تلد نظيره الوالدة. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلوات زاكية وتسليمات عالية وبركات سامية. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم ما دارت الكواكب السابحة. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. وبعدها بالسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث برسم الأستاذ العلماء والشيخ العالم النهري مسماه باسم الشيخ شفيق الرحمن البشري. وبواسطة أستاذ العلماء والشيخ العالم النهري الشيخ سلطان محمد الكندري. وبواسطة أستاذ العلماء والشيخ العالم النهري الشيخ كاشف البلوشي. عن أستاذ المشايخ والفضلاء رئيس المحدثين في العصر القريب الماضي الشيخ سليم اللخان الأبدي كشف الله له البري عما في صحيح الإمام البخاري عن شيخ الإسلام والمسلمين آية من آيات رب العالمين السيد حسين أحمد المدني طيب الله ثواه وجعل الجنة مثواه قراءة وإجازة وسماعا. قال حدثنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي قال حدثنا حجة الإسلام والمسلمين قاسم العلوم والخيرات الشيخ محمد قاسم النانوتري. وفقيه الهند الشيخ رشيد أحمد الكنكوهي قال حدثنا الشام عبد الغني المجددي قال حدثنا الشام محمد إسحاق قال حدثنا الشام عبد العزيز الدهري قال حدثنا مسند الهند ومكة الأسانيد الشام ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهري قال أخبرنا الشيخ أبو الطاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم الكردي قال قرأت على الشيخ أحمد المشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبو الهادي الشنابي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاج عن الشيخ سراج الدين الحسين بن مبارك الزبيدي عن الشيخ أبي بن عبد الأول بن عيسى بن شعيب السيزي الزهري عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مدبر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الإمام البخاري الحافظ
حجة أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين بالقديم والحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة بن الوفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة. اللهم انفعنا بعلومهم وفيوضهم آمين يا رب العالمين. أنه قال حدثنا أحمد بن أشهاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان